صباح الخير. دابا حنايا فقنا وغادي نستعملوا المواصلات العامة. المرة الاولى كنا درنا الطوموبيل، دابا غادي نديروا المواصلات العامة. خليكم معنا. غادي نشدوا دابا يا المتروبوس وخليكم معنا. دابا حنايا غادي ناخذوا المتروبوس، غنطلعوا من هنا وغنمشيو في هذاك القنطرة وغنهبطوا من تمايا، غنخلصوا تمايا البيي وغادي نهبطوا تمايا. المترو راهو دايرين ليه ligne بوحدو. هنايا فين كاين الخلاص، كتخلص وكتهبط. المهم هذه هي فين كتخلص. غنمشيو ننزلو في جيفيزليبا، ومن جيفيزليبا غادي ناخدو ترام. الترام ديالهم راه بحال الترام ديالنا نفسه. ها هو المتروبوس كيفاش داير، بحال الطوبيس كيمشي غير بوحدو، عنده ال voie ديالو بوحدو. ها هو جاي الثاني غنمشيو فيه. راه هو الترام كاين تمايا. دابا حنا نزلنا من المتروبوس وغادي نشدو الترام. راه هو الترام كاين تمايا. دابا حنا نزلنا من المتروبوس وغادي نشدو الترام. بغينا نشدو الترام حيت باغي نمشي لواحد البلاصة كيسميوها لاليلي، كاينه في بايزيد. هذيك البلاصة كتصرف فيها الفلوس، احسن بلاصة ممكن تصرف فيها الدولار. المهم تنوصل ونوريها لكم. ها هو الترام هذا تقريبا بحالو بحال ديال المغرب، كيشبه ديال المغرب. بالنسبة للناس اللي بغاو يصرفوا الدولار ولا الاورو يجيو لهنايا. هاد station هادي راه سميتها لاليلي، هادي هي station ينزلوا فيها. راه كاينه لهي حدا الكراند بازار، من ورا الكراند بازار كاينه لاليلي. تجي تنزل فيها directement، تجي هنايا تصرف الدولار ولا ال devise، راه كيكون عندهم احسن ثمن، حيت هذا هو الثمن ديال التجارة باش كيصرفوا. دابا انا صرفت داكشي اللي بغيت وغادي نعلقكم هنايا باش هكا تمنظروا معايا، نديكم نضربوا دويره هنايا في كراند بازار السلطان احمد وامينونو كاراكوي كاديكوي. المهم خليكم معايا انا نديكم نساريكم. دابا هادي station ديال كراند بازار ديال الترام، كتنزل منها directement كتمشي هنايا كاين هاد المتحف، داك البازار المغطى. المهم هانتوما انا ندخلكم، راه علقتكم عاوتاني باش تعيشوا التجربة كيف ما هي، ومنها نصور مرتاح، فهمتي. هذه هي الدخلة هنايا. هنا كتلقى السياح بزاف، دي منطقة سياحية قريبة للسلطان أحمد. يعني إلا كنتي غتجي للسلطان أحمد غتجي تنزل هنا هو الأول مثلا، شوف فين غتكون المنطقة اللي ساكن فيها أنت، غتجيو تهبطوا في كراند بازار تساراو هنايا، ومن بعد تمو هابطين على رجليكم، تمشاو غير على رجليكم، تساراو هنايا في الكراند بازار، ومن وراها تمشيو للسلطان أحمد تساراو فيه، تمشيو لآيا صوفيا حتى هي تشوفوها وداك الشيء. كتزاحم معايا خليتها تدوز. ها هو البازار المغطى، صراحة زوين. شتي هنايا الشونج أغلى، تمايا ب34، هنا 33. هنايا كاينين دوك القهوات traditionnelles، تجلس تشرب اتاي ولا قهوة. البازار راه كبير بزاف، انا صورت لكم بعض المقاطع من هذا البازار هذا باش يلا يقدني الوقت ونمشي نصور لكم عاوتاني السلطان احمد، ونمشي نصور لكم كاديكوي، كاراكوي، اسكودار، كاع هاد المناطق السياحيه. ها هي هادي اللي قلت لكم ديال اتاي، ها هو هز الصينيه كيحط ليه كاس ديال اتاي وكيحط ليه واحد ال jeton وكيمشي. انا صورتها لكم بالريط صراحه، كاين الصهد، نبردو يديداتنا شويه. هذا راه ماء صالح للشرب. المهم الدخول من هنا والخروج من هنا. دابا الا خرجتي غتمشي نيشان وتدور على اليسار. Yemek 3 kişi var. دابا ملي كتخرج من الكراند بازار، هو بالتركية سميتو Kapalı Çarşı، يعني البازار المغطى او السوق المغطى. كتمشي الدور على اليسار، تمشي نيشان راه غتلقى السلطان احمد وايا صوفيا وديك واحد الحديقه حتى هي زوينه تمايا، شنو سميتها يا ربي نتفكرها. ما عرفت، قولهاني سميتها واقيلا. المهم بعدا راه هبطه زوينه تما، غادي تهبط. صافي الترام راه جاي، غادي نخرج للطريق عاوتاني نرجع فين كنت. هادو البوليس كيكونوا civil، كيديروا هذيك اللعيبه كتشعل، كيكونوا زعما كيحميو السياح. هذا هو الطاكسي في تركيا. ها هي المحطة ديال station ديال الترام السلطان أحمد، كتخرج منها directement. راه هو السلطان أحمد مدرقين، وهاد الشجر كاين هنا، والآيا صوفيا راه كاينة en face معاه اللي ردوها حتى هي جامع. المهم ها انتم خليكم معايا انا كنصور لكم. كاينه واحد الدخله من لهيه وكاينه دخله من لهيه، والايه صوفيا راه هي كتبان دوك جوج صومعات ديالها راهما تمايا. المهم دابا انا جيت من الجهه بالمقلوب، normalement راه خصك تدخل من هذيك البلاصه راه مشهوره كتلقى بنادم كيتصور فيهم بجوج، ولكن ندخلكم من هنا وغنخرجكم من لهيه. هنايا راه كاينين دوك القهاوي، المهم زعما دوك القهاوي الشعبيين. هنايا هاد البلاصه هادي في رمضان الصراحه احسن بلاصه ممكن واحسن رمضان ممكن دوزو في تركيا الصراحه. هنايا كتكون عامره بالعائلات، كيكونوا مفرشين هنايا في الربيع، هادشي كله كيكون عامر مفرشين في الارض وحاطين كيتسناو الاذان ديال المغرب. اول الباب مسدود. ها هو لقيت الباب مسدود هنايا، اذا غنديكم ندخلكم من الجهة الاخرى. خليكم معايا ندخلكم من الجهة الاخرى، حيت الباب راه هو هذاك هذا الخضر، ولكن راه مسدود. صراحة كانت ديك الدخيله تمايا كتدخل مع ديك الدخلة كتلقى en face معاك الجامع، زوينة. ها هي الايا صوفيا بدات كتبان لكم، راه هي هذيك en face معاها كاين السلطان احمد. خليكم معايا انا نصور لكم. ها هو السلطان احمد en face ليه كاينه الايا صوفيا اللي ردوها دابا جامع. السلطان احمد دابا سادين، وكنت باغي ندخلكم للجامع لداخل، ولكن سادين وكيديروا الاصلاحات. شحال هادي في هاد البلايص ما كنتيش كتشوف الاتراك، دابا ولاو الاتراك هما اللي معمرين هنايا، ولاو الاتراك هما اللي كيجيو يديروا السياحة. ملي كتهبط مع الشارع نيشان كتجي كتلقى هاد الحديقة هنايا، هاد الحديقة سميتها كولهاني، راه زوينة حتى هي، ضروري تضرب فيها دويره الا كنتي جيتي لتركيا ودزتي للسلطان احمد وايا صوفيا. المهم كتبقى هابط من الكراند بازار السلطان احمد ايا صوفيا وتم جاي لهنايا، راه هاد الحديقة زوينة. ها هي الحديقة اللي قلت لكم، راه كتكون زوينة مريحه، كتكون ضارب ديك الطريق تجي تجلس فيها ترتاح شوية. او لا لا الصراحة بانت ليا موسخه، عرفتي كي كانت كتكون وليتي كتشوف الوسخ في اسطنبول، عرفتي كي كانت. شو هانتوما ها هو الزبل هنايا، ما منقينش الارض، داكشي موسخ. دابا انا كنبغي نقول لكم زعما داكشي زوين وهادي، ولكن راه ما عندي ما ندير. دابا راه هادشي راه ما كنتيش كتعيشه، ولكن شنو هو السبب؟ المهم انا نقول لكم السبب ديال هادشي. هاد الحديقة هادي راه كانت كتكون واعرة ونقيه، دابا انا استغربت ملي تميت داخل كنشوف الوسخ partout، الزبل. هانتوما شوفوا، انا ندور لكم الكاميرا، شوفوا تمايا راه الزبل، راه لهيه، راه لهيه، راه مني دخلنا لهيه. وهذا الشيء الصراحة مناش جاي. دابا المعارضة هما اللي خلقوا ديك الفتنة وبقاو كيحرضوا على العرب باش ما يبقاوش يجيو، وبقاو كيحرضوا الاتراك وداك الشيء. وانا كنت شحال هادي ملي كنت عايش في تركيا مشيت لانقره، كانت عندي واحد الخدمة تمايا، كنت مشيت انا وواحد الصحفي. يلا وصلت لانقره ديك الساعة كانت شادها المعارضة، يلا وصلت كنلقى الزبل والوسخ وداك الشيء. مني سولت داك الصحفي صاحبي قلت ليه كيفاش انه انقرة العاصمة وداك الشيء وفيها الوسخ وفيها الزبل، قال لي راه حيت شادينها المعارضة راه ما كيهتموش بالبلد، كيفكروا عارف في جيوبهم وداك الشيء. ودو كانت انقرة موسخه. دابا يا مني انقرة شداتها المعارضة، ها هي ولات، بغيت نقول زعما مني اسطنبول، دابا مني اسطنبول شداتها المعارضة، ها هي في اسطنبول ولات موسخه. غادي تبدا غتبدا تلقى الوساخ وداك الشيء وهادي. بالنسبة لي يلاه جاي يقدر يجي هذا الشيء عادي، تبان لي عادي، ولكن بالنسبة لي فايت جا شحال هادي لاسطنبول وجا دابا غادي يبان ليه الفرق، يبان ليه راه كاين الوساخ، كاين فهمتي الزبل partout وداك الشيء. وهذا ناتج للمعارضه انها هي اللي شاده دابا هي اسطنبول. بطبيعة الحال لا بقيتي تابع ال chantier، يعني داك اللي فيه ترام، غتلقى الايمينونو هنايا، راه كاين البوسفور البحر. هذه هي الايمينونو وهذه هي الباخرة، هي اللي كتنقل بها، كتمشي بها المناطق على حساب اسكودار، كاديكوي، كاراكوي، على حساب. كتدخل من لهيه كتشوف البلاصة انت فين غادي، وكتسنى الوقت ديال الباخرة وتمشي فيها. وهذا هو البوسفور. دابا غادي لكاديكوي، هما الاوقات ديال كل باخره. كاديكوي مع 54 دقيقة، وعاوتاني كاينه مع 5:05. في هذا الجسر هذا راه كاينين تمايا لتحت كاينين المطاعم ديال الحوت، وهنايا الفوق راه كتمشى فيه باش كتوصل لديك المنطقة الاخرى اللي كتسمى كاراكوي. Biraz acil oldu, kusura bakma abi. هنايا كيبيعوا الحوت مشوي. المهم كاين اللي كيعجبو كاين اللي ما كيعجبوش. انا الصراحة ما كيعجبنيش، الله يعز الطريقة حنايا كيفاش كنطيبوا. انا الماكلة الاتراك الصراحة ما كتعجبنيش، من غير اللحم راه عندهم الماكلة لا علاقة. المهم هذاك الشيء اذواق، كل واحد كيفاش داير. Abi gel sayılalım, gel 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 sayılmış. Abicim hoş geldin. Hadi ya. Ama hoş geldin. Tam yerine geç. Bir de masaya var. Can. Bir de masaya geç. Hadi Abdi burada Abdi. هنايا تحت الجسر كاينين القهاوي ديال الحوت. Buyurun balık ekmek buyurun. المهم هادو راه كيكونوا الاثمنه ديالهم غاليين، surtout دابا راه ولاو الاثمنه غاليين ديال بصح. انا كنصحك الا كنتي باغي تاكل الحوت غتمشي تاكلو في بشكطاش حدا داك السوق ديال الحوت، داكشي كيكون زوين ونقي والاثمنه المهم حتى هي غالية. دابا ما بقات حتى بلاصة في تركيا ما غالياش، كلشي غالي. المهم هادو جاو en face مع البوسفور. واحد كيشوف فيا كنصور لكم وكيشوف. المهم شتي هذيك البلاصة لهيه من تما كطلع في الدروج باش تطلع من الجسر. انا مشيت من التحت باش نصور لكم هادشي، وفي نفس الوقت نطلع عاوتاني الفوق نصور لكم من الجسر. مني كتوصل هنايا ها هما كتلقى الدروج وكتلقى هاد البلايصه هادي تصور فيها مع البوسفور، هاي خارجه ومنها تصور هنايا. شوفوا لي هذا المنظر ديال النورس شحال زوين. مني كتكون راكب في الباخرة كيبقى كيتبع الباخرة، كتعطيه الماكلة كيطيرها لك من يدك. المهم دابا نمشيو نطلعوا في الباخرة ونصور لكم هذا البلان هذا.